هذا افشل دكتور ممكن تشوفونه بحياتكم. هاي شنو ابني صاير بيك؟ عندك نقص بالاوميجا 3. ليش دكتور؟ شنو ليش؟ هاي عندك نقص بالاوميجا 3. زين دكتور، شنو الحل؟ حلك لازم تاكل سمك. بس ماكو سمك هسه، الساعة ب3. يمي، يراد لك شنو؟ تكثر مساقيف. حلو. تكثر. متاكد يعني؟ متاكد. زين دكتور، انت شنو ناصب علي؟ وين اكو دكتور يودينا على سمك؟ تمشي انت، شلك شغله ابو الكباتن، انزل لي بالمسقوف والمقلي. مو تدلل، تعال امشي وياي. دكتور، عندي وجع صار هنا. شو دقيقه، ستوها زايد راح يموت يا معودين. ما بقى شيء وراح تستوي، تدلل انت والدكتور، راح اطلعك منها كالاسد. راح اصب لك التمن الاول الاحمر والتمن الثاني الصياديه. هنا تسكن العبرات، هاي الراتشيت اللي كتب لك اياها الدكتور، وهذا تمن الصياديه وراح تكمل راتشيتة الدكتور. والدكتور وصانا بالروبيان والكارب وقال له اهم شيء تاكل وياهن الروبيان. وهنا أنا شيف ترس لكم العراوي ترس. مبدئيا تنزل لكم 10 انواع من المقبلات، وبعدين تجينا صينية ام العراوي اللي بيها البحر والنهري. صراحة طعم السمك كلش رهيب، انصحكم لازم تجربونه ويا تمن الصياديه. عاش ايدك دكتور، هسه وضعي كله صار زين. مش عبالك؟ لا عاد من البداية تقول اضحك عليك. انا واضحك عبالك عليك. اضحك عليه، تدري لو لا؟ اضحك عليك. انت ما ادري منو ضحك على الثاني، انا ضحكت عليه لو هو ضحك علي. المهم انا اكل السمك ببلاش. وين؟ بالمنصور، يم تقاطع الرواد مقابل مجوهرات ادم. وين؟ يم مسقوف الرواد، كله بحر ونهري.